وافتراءات وأحاديث مزورة أو تحريف لآيات القرآن ومدلولات القرآن، وبجرأة وبمتانة، ولا يتصور أن في يوم من الأيام واحد يواجهه يقول له هذا يعني أكو جرأة للكذب، مو شكل؟ مو فرد يوم من الأيام أتذكر عن حادثة بالجزيرة طلعت بقناة، طلع رجل منكوب، طلع رجل متأثر أن هناك قتل، رجل من أخوتنا السنة طلع متأثر أن الشيعة يقتلون ويذبحون ويمثلون، وطلع صور، قال هذه الصور للسنة التي يمثلون بها الشيعة بالعراق. سبحان الله، رب صدفة خير من ألف ميعاد. تبين اكو ناس من الشيعة ابوهم مفقود من مدة ومضيعين كل اخباره، شافوا لان هذا واحد من الصور صورته. انت شايف؟ تذكروها مو؟ تذكرون من هو اللي طلعوه من المطار، وتعرفون من اللي طلعه من المطار وشرد اللي قاعدين الان تحت قبة البرلمان؟ شافوه قالوا ابوي الله اكبر هذا ابونا، طلع يا اخي ذبحه ويصوره ويقول انت قاتله. انت شايف شلون اكو جرأة؟ لانه عارف وراء حبايب يخلصوا. فعلا ردت الطيارة للمطار، ومن المطار طلعت الحبايب. المهم هسه هي صلوا على محمد وآل محمد.